الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني رب العالمين في جواري والمرضى يا الله ولي يا الله ونجيك يا الله إنك نجيك بقرباننا رب العالمين الدنيا من جواب وصلت لا وجود رب العالمين ولا سبب يا الله ما كنت لنا المدير تجاوزنا وصلتوك بالقلوب يا الله شقاء وصلت بالجنك يا الله ما كنت لنا وصلتوك يا الله دنيا توقع في شكل وتسبيح ونقول يا الله دنيا توقع يا الله صراط المستقيم سبيل الصراط يا رب العالمين يا لك الملك خير الملك الكروب سبحان الله يا الله يبارك جميع يا رب العالمين استمع وتقول لك يا الله استمع وتقول يا الله يبارك ويجعل فيك يا رب العالمين يا سارة يا رب العالمين والدعاء في كل سبحانك ربك رب العزة يوم وصلاة آمين كلمة ولا إله إلا الله